حميد، وصل لي واحد الخبر ما يفرحش. يا لطيف، قول لي وشنو هذا الخبر؟ عمر مات، ربي يرحمه ان شاء الله. على كل حال مات ساجد، مات ساجد. اه با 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 با. قول لي وين راه دوكا؟ راهو في السبيطار، راهم يوجدوا فيه ودوك شوية يبعثوه للدار. يلا يبان نزربوا للسبيطار قبل ما يبعثوه للدار. واش نديروا تماك؟ يشوفوا مع طبيب، بالك شنو يقدر يدير، بالك يقدر ينوضوا بهذيك البومبا اللي يبومبيو بها كيما les films، بالك ينوض. يموت ساجد، هذاك وجه تاع تسمى دوكا انت ما غاضتكش كيما غاضتك كيما ساجد، تسمى دوكا même في الموت تحسدو. يلا دوكا ما عندناش الوقت، خلينا من الهضرة زياده. يلا يلا. السلام عليكم طبيب، يرحم بابك يا طبيب، essaie كيفاش نوض صاحبنا اللي مات. على بالي بلي صعيبه، essaie ما عندنا ما خسرنا يا طبيب. dommage يا وليدي، سينا بزاف بصح ما قدرناش، الله غالب. يا ودي يا طبيب عاود essaie، شنتيه شنتيه، بالك يعاود يروبروني قلبه. OK راح نسيي، نتكلوا على ربي ان شاء الله. بسم الله. نوض نوضي مع.